اللي فاز الحين. بعيد عليهم زين. يلا. سمح لي. اسرع واحد يجيب لي كلمة بحرف الياء. يمن. يمن. الله عليك. ايش قال؟ ها؟ انا ما ادري شو. طقطق علي انا مشيت على اسرع اجابه. قلت يمر صح؟ صح. يمر يمر جمر يعني إيه يعني لو ناس محمد علي يقول كذا كلمة عندنا بالجنوب نقول لا يمر إيه يمن. كنت يقولون يمر ما ادري. لا لا حتى اسرع واحد يجيب لي كلمة بحرف التاء. تركي تركي. انا قلت. لا فيصل. اسرع واحد يجيب لي كلمة بحرف حسبي الله القاء. قفل. بندر. صح. وشو؟ قفص. بندر. لا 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 ذا المرة تحسب الصق بندر لانك كريت حرف الصاد. قفص ما ندري. اسرع واحد يجيب لي كلمة بحرف افتح الناقة. ابعد. افتح الباب افتح الباب افتح الباب. حي. اوه اوه هاي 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 جاج جاج. واو. خذت يا ولد تسوق عليك الشرفة. الشرفة تدخل عليك. شرفه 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 شرفه. لا ما يطلع ما يطلع. شفت القرصه؟ شوف كبيرة. شرفه شرفه ولدي مشكلة. كلني واقف معها. خله. اوه. انت تبغى ابو سمرة يعني. لو يا ابو سيف قال عليك يا رجال يا ولد يا ولد هلا محلات الرجال. خصومات يا ولد، خصومات من السيف جاليري ابو سعد، خصومات من السيف جاليري، خصومات من السيف جاليري من حليب 50%. نعم.